بسم الله، مساء الخير عليكم خياتي ومرحبا بكم. ان شاء الله تكونوا كامل بخير وبصحة جيدة يا رب. قبل ما نبداو هذا الفيديو نصلوا ونسلموا على نبينا محمد عليه افضل الصلاة وازكى التسليم. وليت لكم خياتي وجبت لكم معايا في هذا الفيديو مشروب سحري ضد السعال والكحة بمستخلص الزعتر لعلاج او العلاج الفعال للقضاء على البلغم وتنقية الصدر والتخلص نهائيا من الكحة. كما نعرفوا الزعتر هو مطهر قوي نقدر نستخدموه لعلاج عدوى التهاب الجهاز التنفسي. هو مشروب صحي، ويعتبر يعني الزعتر من الأعشاب اللي فيها فوائد كثيرة خاصة في فصل الشتاء وهكا دومي سيزون، يعني بين السخانة والبرد كي يكون الحال بارد ومن بعد كيسخن بعد سخون وبعد كيولي بارد دايما نعاني من مشاكل في الصدر. هو عنده رائحة مميزة، توجور أنا نهضروا على الزعتر، عنده رائحة مميزة وطعم لذيذ، يعالج السعال وعنده خاصية تطهير البلغم ويهدئ المسالك التنفسية ويوسع الشعب الهوائية. كما راكم تشوفوا نفد لكم في بالمغرفة عفوا. في المشروب اللي كنت خدمته صنع منزلي، يعني حاجة خدمتها بيديا بمكونات طبيعية في المطبخ تاعي، حاجة خدمتها بيديا وعندها فعالية قوية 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 باش تنقي لنا الصدر، تقضي لنا على الصحة السعال والكحة وممتون تقضي على البلغم حاجة قدركم اللي هي ليكلاغ. نبداو على بركة الله نقدموا الوصفة تاعنا ومن بعد زيدوا نولوا نهضروا على الفوائد تاع الزعتر. كيما شفتوني حطيت كيله تاع الماء، نص تاعها زعتر. ديروا اي كيله حبيتوا ديروا كونتيتي كبيره، حبيتوا ديروا كونتيتي قليله، الكيله اللي تكيلوها ما نص تاعها زعتر. حطوا كلش بارد في بارد وحطيها فوق النار. بعد ما ترفد الغليه حسبي لها 10 دقائق وطفي عليها، غطيها بالطبسي باش الزيوت الطياره تاعها ما تخرجلناش من الزعتر والفوائد تاعها كامل تبقى في التيزانه تاعها. بعد ما تبرد كامل التيزانه اللي صدرناها يعني نصفيوها، نحو العشبه تاعنا تاع الزعتر باسكو طلقت الفوائد تاعها كامل اللي يسحقوها في التيزانه، نصفيوها ونخلو غير هذيك التيزانه اللي صدرناها ولا اللي خرجناها من هذاك الغليان تاع الماء والزعتر، نحطوها في الكسرونه ونكيلوها نفسها السكر. بالنسبه للاشخاص اللي ما يحبوش يعني الحلاوه بزاف تقدري تنقصي ربع الكيله، حب يقول كاس تيزانه كاس سكر. وإلا كان يعني تعانيوا من السكر تقدروا تنقصوا 4 كيلات، ديروا كيله غير ربع سكر. تعاودي ترجعيها فوق النار، تحطي لها يعني زوج رنديلات ولا زوج براس تاع القارص. هنا القارص يلعب دور، يحافظ على المشروب تاعنا. تقدري ديري لها 3 حبات حتى 5 حبات تاع الهيل، 8 حبات تاع القرنفل، وإلا كان عندك الزنجبيل اخضر تحطي لها 2 مرصوات ولا 3، ولا تقدري تسكرفجيه. هذا راح يزيد يعطي لها فوائد صحيه اكثر وراح ينقينا الصدر تاعنا كامل ويعطينا فعاليه اكثر واكثر لمقاومه نزلات البرد. كما نعرف الزعتر عنده خصائص فعالة لتعزيز صحة الجهاز الهضمي، يعالج عسر الهضم، التخلص من الانتفاخات والغازات المحبوسة وتحسين حركة الأمعاء، الحل الأمثل لحالات اضطراب المعدة والغثيان الإمساك والتقلصات، ومضاد للميكروبات، مضاد للأكسدة، رفع خطر أمراض القلب والسكري ومرض السرطان. ربي يعافينا ويعافيكم ان شاء الله. تناول الشاي الزعتر في فصل الشتاء يساعد على علاج امراض مرتبطه بالامراض، يعني الانفلونزا والامراض كامل اللي طيح لنا في الشتاء وتجينا في الشتاء، ومنها التهابات الحلق ونزله البرد والانفلونزا. هنايا بعد ما كان وجد المشروب تاعنا كما قلت لكم كي نحطوا الكيله تاعنا تاع الزعتر، تيزانه تاع الزعتر مع الكيله تاع السكر، براش تاع القارص، حبات تاع الهيل، قرنفل والزعتر او عفوا وسكنجبير، نحطوهم يتغلاو يرفدوا الغليه ميم با واحد 10 دقائق، نزيدو نطفوا عليه. وهكذا نكونوا كملنا المشروب الصحي تاعنا تاع بمستخلص الزعتر لمقاومه الكحه وضد السعال وطارد البلغم. هذا هو السر الطبيعي وصنع منزلي بمكونات طبيعيه متوفره في كل مطبخ، وانتي درتي حاجه بزاف هايله. سر اللي تقدري تعطيه لدراري صغار ومتوسطين العمر حتى الكبار، ميم سورتو الشيوخ بزاف ملح ليهم. بالنسبه للناس كبار السن تقدروا تنقصوا لهم برك في كميه الزعتر، عفوا السكر. وليو ديري كيله كومبلي تاع السكر تقدري ديري كيله غير ربع ولا نص كيله تاع السكر.
بالنسبه للدراري صغار تعطوا لهم مغرفه تاع القهوه 3 مرات في النهار، وبالنسبه للكبار مغرفه تاع الماكله 3 مرات في النهار، حاجه طبيعيه. وحتى لو كان حياخدوا اكثر من هذه الكميه ما تخافوش، باسكو الحاجه اللي ماكش حتضرك وراح تنفعك. خياتي هذا هو المشروب تاعنا، ان شاء الله نكون نفعتكم بهذه الوصفه. ما تنساوش ديروها، تحطوها احتياطي في الفريجيدير تاعكم، حتى وتحطوها فوق البلان دو طرافاي في بليوره تكون معقمه، ولا قرعه تاع الزجاج تستحفظوا بها ولا تستحفظوا عليها، ولا تحطوها في الفريجيدير تاعكم وتستعملوها اونكا وليدكم ولا بنتكم ولا واحد من افراد العائله يمرض لكم، بعد الشر عليكم. وصفه بزاف هايله، طبيعيه، صحيه، مقاومه ومضاده للسعله والكحه ونزله البرد، تنقي الصدر ومام طون طهر لنا الصدر تاعنا كامل من البلغم. خياتي وصلنا لنهاية الفيديو. نقول لكم اللي ما اشتركش في القناة يشترك في القناة ويفعل الجرس باش يوصلوا جديد القناة. نقول لكم بارطاجيو الفيديو مع الأحباب والأصدقاء باش تعم الفائدة. ما تنسونيش بصالح دعائكم. تهلاو في روحتكم، نتلاقاو في ساعة خير. أحبكم في الله. سلام.